خلي نشوفكم شو اشتغلنا بهذا وطلع الاستنصلات وبيش عتقناه. Marco Polo Luxury وعتقناه فلاتوري 1 و2، وعتقناه بالاخير اللي هو الكادورو. راح انزل عليه فيديو تفصيلي شلون اشتغلنا من البداية للنهاية، طريقه الاستنصالات والتعتيق والدمج بالالوان الفلاتوري. تحياتي.